سفينة العار كما تصفها منظمة العفو الدولية بحر ينبع السعودية تطاردها المنظمات الحقوقية من ميناء إلى آخر لمنعها من تحميل شحنات الموت الموجهة إلى المدنيين في اليمن. لم يكن لدى هؤلاء الحقوقيين والناشطين في المجال الإنساني الدولي أدنى شك أن سفينة بحر ينبع لن تبارح ميناء شيربورغ الفرنسي دون أن تحمل وفق أغلب الاحتمالات بدفعة جديدة من الأسلحة والمعدات العسكرية التي اشترتها السعودية من فرنسا. فقد سبق لموقع ديسكلوز الفرنسي أن كشف تفاصيل صفقات الأسلحة السارية بين باريس والرياض، وتمتد آخرها إلى العام 2024. وقعتها باريس، يقول الموقع، رغم علمها بأن السعودية تستخدم هذه الأسلحة في قلب المناطق اليمنية الآهلة بالسكان المدنيين. أبعد من ذلك، أثبتت تقارير ديسكلوز أن مدافع قيصر المصنفة أيقونات السلاح الفرنسي خلفت عشرات القتلى في صفوف المدنيين خلال قصف نفذته السعودية على الحديدة. بالنسبة لهؤلاء الحقوقيين فإن حربهم مع الدول المنتهكة للمواثيق الدولية وفي مقدمتها السعودية مستمرة. فلا شيء في المشهد اليمني أو المواقف السعودية قد يدفعهم لتغيير نظرات الريبة التي يرمقونها بها. فاتفاق الرياض الذي قدمته السعودية عربون انخراطها في تسوية سلمية في اليمن فقد تقريبا كل صلاحياته دون أن ينفذ. والتحركات الميدانية العسكرية في اليمن لا تقدم بدورها أي ضمانات بأن التحالف السعودي الإماراتي المتهم باقترافه جرائم حرب منذ العام 2015 لن يقدم على اقتراف أخرى قد تكون أفظع. هذا دون الحديث عن منسوب انعدام الثقة الذي فجرته قضية مقتل الصحفي جمال خاشقجي. لأجل كل ذلك تحاول المنظمات الاستثمار في كل جولة تكسبها في معركتها هذا، وآخرها حين أعلنت سلطات إقليم والونيا البلجيكي وقف بيع الأسلحة للسعودية نظراً للمأساة اليمنية كما جاء في البيان الصادر عنها. فوز ثمين رغم محدوديته ينتصر لمنطق الأخلاق الإنسانية والمواثيق الدولية على حساب منطق المصالح التجارية، ولكنه فوز يحفز أيضاً لكي تستمر المواجهة. قضائية أولاً، فقد رفعت عدة منظمات حقوقية دعاوى لمنع تدفق الأسلحة على السعودية، لكن أيضاً هنا في المواني الغربية في ميناء بلباو الإسباني ثم ميناء جنوة الإيطالي حيث سترسو بحر ينبع.